السعال ديكي مرض بكتيري ماشي فيروسي، سي اون بكتيري بورديتيلا بيرتوزيس، بكتيريا تكون في الهواء، يعني العدوى تكون عن طريق الرذاذ، كيكون اون بيرسون عنده هذه البكتيريا ويسعل هذاك البزاق تاعو اللي يخرج اترافير السعال تاعو يعدي. لا كوكلوش سي اون مالادي تري كونتاجيوس، يعني المعدل تاع العدوى كبيره بزاف مقارنه مع لا غريب. لا غريب نقولوا تعدي بصح، الكوفيد كان يعدي بصح. باغ اكزومبل لا كوكلوش تعدي بزاف، يعني معدل عدوى عبد واحد يعدي من 15 ل 18 الانسان. دونك سي تري كونتاجيوس، سريع الانتشار بزاف. اوكي. اوغوزمون كو هذا المرض انقص شويه لانه التلقيح تاعو من بكري ويندار بطريقه منتظمه، نقصوا الحالات. مي هكذاك الخطوره تكمن عند لي بيبي اللي مازال ما تلقحوش. باسكو التلقيح تاع لا كوكلوش نديروه في شهرين 4 وفي سنه، ابخي نعاودوا لهم في 6 سنوات. مي هذاك اللي مازال ما غلقش شهرين وما دارش التلقيح، هنا تكمن الخطوره. الوغ والتلقيح تاع لا كوكلوش ما يشدلناش كاع حياتنا، يعني حنا دوكا رانا كبار الا ما درنا، هي في الكالندريه ما كاش تما نتوما بازو ما كوش ملقحين، تخاف تمرض كوكلوش وتعدي ان بيبي اللي ماشي فاكسيني. علاش خطيره لا كوكلوش؟ هنا واش يصرى لونفون كي تدخل له هاد لا بكتيري عندها اون بيريود دانكوباسيون ما يبانش عليه المرض، واحد 10 ايام حتى 15 يوم ما يبانش عليه. ومن بعد في لافاز ديتا يبدا شغل كي شغل واحد اونغومي، نيفو شويه يسيل، سعله خفيفه، بالك حمى شويه وماشي شرط الحمى. الا خلينا هاد 10 ايام جازو تبدا لا فاز هذيك اللي نعرفوها لا كريز، لا كانت النوبه تاع السعال. السعال ديكي الا كان حضرت قدام ان بيبي يسعل سعال ديكي عباك ما تحملش تخرج، لانه كيفاش تصرى لها النوبه تاع السعله. حنا السعله نورمال كيفاش نسعلوا؟ السعله سي ان ريفلكس، ربي سبحانه دارنا نسعلوا باسكو حنا رانا نتنفسوا بزاف حوايج راهم يدخلوا لنا لجسمنا، غبره، دي زاليرجين، دي فيروس، دي بكتيري. دونك حنا لا ميكوز تاعنا كي تحس باللي كاين حاجه غريبه دخلت واش دير؟ لازم تحاوزها. كيفاش تحاوزها؟ نسعلوا. دونك باش نسعل ندخل بلا ما نفيق، يعني سي ان ريفلكس، ندخل شويه الهواء شغل ناخذ زعما فرصه ونسعل جيكسبولس كاع واش كاين لداخل بطريقه طبيعيه. انت ماكش منتبه كاع واش صاري. دونك انسبيراسيون و اكسبيراسيون بروفوند هكا شغل بفرصه.